في الطاقات الشبانيه وتعطي العجين العجانو هذه وين تكون. وما ننساش نشكر l'entraîneur-chef خويا كنزي اللي ما حسيناش رواحنا باللي رانا entraîneur-chef و entraîneur adjoint، حسينا رواحنا باللي رانا نخدموا خدمة تاع فريق، préparateur physique، les entraîneurs زوج، وحضينا هذا الفريق وتعاوننا عليه والحمد لله. لولا حتى رميسه، لولا اول منازله تاعها كانت مع البطلة العالمية والبطله الاولمبية تاع الترك، كنا قادرين نتوجوا بثلاث ميداليات. يعني التخطيط تاعنا كان في المكان تاعو، الحمد لله يا ربي، ربي وفقنا، وان شاء الله بربي بالاستمراريه وتوفير امكانيات اكثر غادي ان شاء الله بربي نكونوا حاضرين في الالعاب الاولمبية القادمة ان شاء الله. شكرا.